غادي نشوفوا الاجراءات اللي ولات جديدة في باب 3 بعد ما تفكوا الجمهور. دابا داروا مدخل خاص صحاب البطائق كما نشوفوا تسد ما بين 3 و5، داروا واحد ال grillage. الباب كامل تسد. كنشوفوا ما بين الباب 3 و5 بان سدوه السلطات والشركة TSM مكلفة. لاول مرة غادي نشوفوا رجال الامن بلاصة les abonnés، بلاصة les cartes مشتركين. هي بادره طيبة، هادشي اللي كانوا طالبين الجمهور. كما تعرفوا راه تزاد في الباب اماكن ديال المنخرطين صحاب البطائق، ولا الباب 3 كامل خاص بصحاب البطائق للاشتراك. هذا هو الطرف اللي تزاد، تقريبا واحد 300 بلاصة اللي تزاد. وكما كتشاهدوا اول مرة غادي نشاهدوا رجال الامن وسط اماكن مخصصة للمشتركين. كنتمناو هادشي يدوم ان شاء الله. شكرا.